طقطقي، وفرنا لكم لعبه الطقطقه، يعني واحد عراق. هاي السلام اللعبه. عليكم. وعليكم السلام. تعال انزل. انت مبين شراي، عرفتك من بعيد. بس انا ما عندي فلوس. روح جيب فلوس وتعال، لعبه بألف. بابا بابا، الف. شكو؟ واكو واحد يفوت على البيت مداهمات؟ شو يسوي بالالف؟ بس ما عليك بابا، اعطيني الف. اعطيك الف ولو سوالفكم انا ما ارتاح لها. هاك هذا الف، يلا واللي بعد لا تفوت تفوته. عمو عمو عمو، انا بطاقة، هاي الف. هاك حبيبي. شنو هالصوت هذا؟ شنو هالصوت؟ والله خبرني. ها بابا. لك ايش عندك هنا؟ استاذ، هاي طقطاقة. الالف وين؟ استاذ، بيها هاي الطقطاقة. ترى مو قلت لك انت سوالفك طايحه.